في عالم يتشكل مصيره عبر خطوط الترانزستورات الدقيقة وخوارزميات الذكاء الاصطناعي، تحول الصراع بين الولايات المتحدة والصين من منافسة تجارية تقليدية إلى حرب استراتيجية شاملة على الهيمنة التكنولوجية، لأن الرابح في هذه المعركة سيحكم العالم للقرن القادم. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج. المعركة التكنولوجية التي تمتد عبر مختبرات الأبحاث ومراكز البيانات وخطوط التجميع الإلكترونية لم تعد مجرد نزاعا على أسواق أو موارد، بل أصبحت صراعا على الحق في تحديد معالم المستقبل الرقمي لكل البشرية. فالتكنولوجيا في القرن 21 لم تعد مجرد أدوات، بل أصبحت ساحة المعركة الرئيسية، حيث تحدد موازين القوى الجيوسياسية والاقتصادية، وكل من أمريكا والصين معا تريدان الانتصار في هذه الحرب. فما هي الجذور التاريخية للصراع التكنولوجي بين الصين وأمريكا؟ ولماذا تعتبر معركة أشباه الموصلات القلب النابض لهذا الصراع؟ ومن سيفوز في سباق الذكاء الاصطناعي وحرب العقول والخوارزميات؟ وكيف تمثل حرب الجيل الخامس ومعركة البنية التحتية الرقمية العالمية مؤشراً على الانتصار في هذه الحرب؟ وهل بالفعل الصين حققت تفوقاً استراتيجياً في الحوسبة الكمية؟ وما هي تداعيات هذا الصراع على المشهد العالمي؟ كل هذا والعديد من المسائل الأخرى سوف أشرحها لكم بعد هذا الفصل. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الضغط على زر الإعجاب حتى أعرف عددكم، ونعود لموضوع حلقتنا، حيث تعود جذور هذا الصراع إلى أوائل الألفية الجديدة، عندما بدأت الصين تحول استراتيجيتها من مصنع العالم إلى مبتكر العالم في عام 2015، حيث أطلقت الحكومة الصينية خطة صنع في الصين 2025 الطموحة، التي هدفت إلى جعل البلاد رائدة عالميا في 10 صناعات رئيسية، بما في ذلك تكنولوجيا المعلومات والاتصالات والروبوتات المتقدمة، وكذلك الطائرات، وركزوا معي في الأدوية الحيوية. وهذه الخطة لم تمر مرور الكرام في واشنطن، حيث بدأ صناع السياسة الأمريكيون يدركون أن التقدم التكنولوجي الصيني لم يعد مجرد مسألة تنافس تجاري، بل تحول إلى تحد استراتيجي لكسر الهيمنة الأمريكية حول العالم، لأن الصين تريد أن تكون هي المطور للتكنولوجيا وليس مجرد مصنع فقط، وهذا سيجعل الصين رقم 1 عالميا. ولتفادي إزاحة أمريكا كأهم مطور تكنولوجي في العالم، قامت الإدارة الأمريكية بعدة إجراءات على عدة مراحل. بدأت من إدارة ترامب التي فرضت رسوما جمركية كبيرة على السلع الصينية في 2018، وصولا إلى الإجراءات الأكثر تحديدا في عهد بايدن التي استهدفت بشكل مباشر القطاعات التكنولوجية الحيوية. فوفقا لتقارير صادرة عن معهد بروكينغز، فإن الاستثمارات الصينية في البحث والتطوير ارتفعت من 1.3 من الناتج المحلي الإجمالي في عام 2000 إلى 2.4 في عام 2020، مقتربة من المستوى الأمريكي البالغ 2.8%. وهذه الأرقام تعكس حقيقة أن الصين لم تعد تعتمد على نقل التكنولوجيا من الخارج، بل أصبحت قوة مبتكرة بحد ذاتها. وأصبح الأوروبيون يذهبون إلى المصانع الصينية للتعلم، مثل الطلاب الصغار من أسيادهم الصينيين الذين سيقودونهم في هذا المجال. وعندكم مثال شركة مرسيدس أو BMW الألمانية التي أرسلت عددا من مهندسيها وخبرائها لتعلم التكنولوجيات الجديدة في السيارات الكهربائية التي تقودها الصين، خاصة في مجال برمجياتها المعقدة وتكنولوجيا القيادة الذاتية التي طورتها شركة BYD مؤخرا، أكبر مصدر
بالسيارات الكهربائية في العالم حاليا، وعكس الأمريكيين الذين يرفضون الانحناء للصينيين بوصفهم أشخاص من ذوي البشرة الصفراء، ولهذا شنوا حربا تجارية على الصين لأنهم يجدون صعوبة في الاعتراف بأن القطار قد بدأ في تجاوزهم. وفي صميم هذا الصراع تقف صناعة أشباه الموصلات، تلك الرقائق الصغيرة التي أصبحت بمثابة النفط الجديد في الاقتصاد الرقمي، حيث تقدر مؤسسة غارتنر البحثية أن سوق أشباه الموصلات العالمي تجاوز 800 مليار دولار في عام 2024 مع توقعات بنموه إلى أكثر من تريليون دولار بحلول نهاية العقد. والأهم من حجم السوق هو الدور الاستراتيجي لهذه الرقائق التي تدخل في كل شيء من الهواتف الذكية إلى أنظمة الأسلحة المتطورة، مما يجعل السيطرة عليها مسألة أمن قومي لأي دولة. فالولايات المتحدة التي تهيمن شركاتها على مراحل التصميم والبرمجيات في هذه الصناعة تمتلك نقاط ضعف خطيرة في سلسلة التوريد، فمعظم عمليات التصنيع الفعالة تتم خارج أراضيها وتحديدا في تايوان عبر شركة TSMC التي تنتج حوالي 90% من الرقائق المتطورة في العالم، وفي كوريا الجنوبية عبر سامسونج. هذا الاعتماد المفرط على مصادر خارجية خاصة في ظل التوترات الجيوسياسية المتصاعدة حول تايوان دفع الإدارة الأمريكية إلى اتخاذ إجراءات غير مسبوقة. وفي أكتوبر 2022 أعلنت إدارة بايدن عن حزمة عقوبات هي الأقصى في تاريخ العلاقات التكنولوجية بين البلدين. هذه العقوبات لم تستهدف فقط منع بيع الرقائق المتطورة إلى الصين، بل شملت أيضا حظر تصدير المعدات اللازمة لتصنيعها مثل آلات الطباعة الضوئية المتطورة التي تنتجها شركة ASML الهولندية، وفقا لتحاليل نشرته مجلة الإيكونومست. فإن هذه الإجراءات قد تؤخر التقدم الصناعي في صناعة الرقائق بما يصل إلى عقد من الزمن. الرد الصيني على هذه التحديات كان متعدد الأوجه. من ناحية ضخت الحكومة الصينية استثمارات ضخمة في الشركات المحلية مثل SMEC، حيث قدرت مجلة كايكسن الصينية حجم هذه الاستثمارات بأكثر من 143 مليار دولار حتى عام 2030. من ناحية أخرى لجأت الصين إلى طرق غير تقليدية للحصول على التكنولوجيا، بما في ذلك عمليات التجسس الصناعي وشراء الشركات الناشئة في الدول الأخرى. كما أن تقارير من مراكز الدراسات الاستراتيجية والدولية تشير إلى أن الصين نجحت في بعض المجالات في تقليص الفجوة التكنولوجية، لكنها لا تزال متأخرة نسبيا في إنتاج الرقائق الأكثر تقدما، خاصة تلك التي تستخدم في تطبيقات الذكاء الاصطناعي والحوسبة الفائقة، وركزوا معي في هذا المجال فيما بعد. ولكن هذا لا يمنع من القول أن الصين حققت تقدما كبيرا في تصنيع الشرائح محليا، حيث تمكنت من تطوير شريحة جديدة تعتمد على ترانزستورات ثنائية الأبعاد خالية من السيليكون، مما يسمح لها بتجاوز قيود تصنيع شرائح السيليكون التقليدية. هذه الشرائح تتفوق على شرائح 3 نانومتر المنتجة من الشركات الأمريكية من قبل شركات مثل إنتل أو TSMC التايوانية، حيث تقدم أداء أعلى بنسبة 40% واستهلاك طاقة أقل بنسبة 10%. وهذا النوع من الشرائح تم منعه عن الصين نظرا لتقدمها، كما أن هنالك تقارير تشير إلى أن الصين تعمل على تطوير شريحة بمعيارية 1 نانومتر باستخدام مواد شبه موصلات ثنائية الأبعاد، مما يمثل قفزة نوعية في العالم ويجعل الصين نداً لأمريكا في هذا المجال. وبناء عليه فإذا كانت أشباه الموصلات تمثل العظام التي يقوم عليها الجسد التكنولوجي في العالم، فإن الذكاء الاصطناعي يمثل الجهاز العصبي الذي يتحكم في حركته. وفي هذا المجال تتصاعد المنافسة بين البلدين
بشكل غير مسبوق، حيث يتجاوز السباق مجرد التفوق التجاري ليصل إلى مسائل الأمن القومي والتفوق العسكري. فالولايات المتحدة الأمريكية تحتفظ بميزة واضحة في هذا المجال بفضل نظامها المزدهر للشركات الناشئة والاستثمارات الضخمة من القطاع الخاص، مثل شركات OpenAI مطور تطبيق شات جي بي تي للذكاء الاصطناعي، وجوجل ديب مايند صاحب نموذج جيميناي، وتطبيقات أمازون وجوجل الأخرى والتي تمثل طليعة الابتكار في هذا المجال. ووفقا لمؤشر ستانفورد للذكاء الاصطناعي 2024، فإن 60% من أكبر نماذج الذكاء الاصطناعي في العالم تم تطويرها في الولايات المتحدة، بينما أنتجت الصين حوالي 20% منها فقط. لكن التفوق الأمريكي في هذا المجال ليس مضمونا، فالصين أطلقت في عام 2017 خطة طموحة لتكون الرائدة عالميا في الذكاء الاصطناعي، والتي تمتد إلى سنة 2030، ورصدت لها استثمارات ضخمة في الشركات الصينية مثل بايدو وسينستايم وماكفي، تتنافس بقوة في مجالات مثل التعرف على الصور ومعالجة اللغات الطبيعية. ولكن شركات مثل ديبسيك الصينية أدى مجرد نزولها إلى السوق إلى هزة كبيرة في سوق التكنولوجيا الأمريكية، حيث أثرت بشكل مباشر على أسهم الشركات الكبرى مثل انفيديا التي خسرت أكثر من 650 مليار دولار من قيمتها السوقية في أول أسبوع من تنزيل التطبيق، وتجاوزت الخسائر الأمريكية بعد أول أسبوع أكثر من تريليون دولار. وهذا التأثير جاء نتيجة لقدرة ديبسيك على تقديم نماذج الذكاء الاصطناعي المتطور بتكلفة أقل، مما أثار مخاوف المستثمرين بشأن قدرات الشركات الأمريكية على الحفاظ على هيمنتها في السوق، وهذا يعتبر تكسيرا لعظام الشركات الأمريكية. وبعض المحللين يرون أن الصين باتت على قدم المساواة مع الولايات المتحدة في هذا المجال، حيث تعتمد على تقنيات مفتوحة المصدر وتعيد برمجة الرقائق لاستخراج أقصى قدر من الطاقة، مما يعزز كفاءتها التكنولوجية. الأهم من ذلك أن الصين تبني مقاربة مختلفة تماما في تطوير الذكاء الاصطناعي، حيث يتم دمج هذه التقنيات بشكل وثيق مع أجهزة الدولة الأمنية والرقابية. فنظام الائتمان الاجتماعي الذي تطبقه الصين يعتبر أحد أكثر التطبيقات إثارة للجدل للذكاء الاصطناعي على مستوى العالم. هذا النظام الذي يجمع كميات هائلة من البيانات عن المواطنين لتقييم سلوكهم الاجتماعي يعتمد بشكل كبير على تقنيات التعلم الآلي المتقدمة. من ناحية أخرى، تستثمر الصين بكثافة في تطبيقات الذكاء الاصطناعي العسكرية، من الطائرات المسيرة ذاتية القيادة إلى أنظمة الحرب الإلكترونية المتطورة والمعقدة على أغلب دول العالم. والعقبة الرئيسية أمام الطموحات الصينية في مجال الذكاء الاصطناعي تأتي من العقوبات الأمريكية على الرقائق المتطورة. ومعظم أنظمة الذكاء الاصطناعي الحديثة تعتمد على معالجات الGPU المتطورة التي تنتجها شركات مثل نيفيديا وAMD، والتي أصبحت الآن خارج متناول الشركات الصينية بسبب القيود الأمريكية. هذا الوضع دفع الصين إلى تسريع جهودها لتطوير بدائل محلية، لكن الخبراء يتوقعون أن هذه الجهود ستستغرق سنوات قبل أن تثمر عن منتجات قادرة على منافسة النماذج الأمريكية. ولكن قبل بضعة أيام دخلت هواوي بقوة في سوق رقائق الذكاء الاصطناعي، حيث أعلنت عن شريحة السيساند 9100 التي يقال أنها تنافس شرائح نيفيديا H100 وA100 في الأداء. فوفقا لبعض التقارير تقدم شريحة هواوي كفاءة أعلى بنسبة 20% مقارنة بإنفيديا A100 عند تدريب نماذج الذكاء الاصطناعي الضخمة، وتقترب من 80% من أداء إنفيديا في بعض الاختبارات.
هذا يجعلها خيارا قويا داخل الصين، خاصة مع القيود الأمريكية التي تمنع انفيديا من تصدير شرائحها المتطورة إلى السوق الصيني. لكن رغم هذه التطورات لا تزال هواوي تواجه تحديات في توسيع إنتاجها عالميا، حيث تعتمد على تقنيات تصنيع قديمة نسبيا مقارنة بإنفيديا التي تهيمن على السوق العالمي للرقائق عالية الأداء. ومع هذا الصين تتقدم بوتيرة جنونية لم يتخيلها الأمريكان. علاوة على ذلك، ففي خضم هذه المعارك التكنولوجية تبرز قضية شبكات الجيل الخامس أو 5G كواحدة من أكثر الجبهات سخونة. هذه التقنية التي تقدم سرعات اتصال أعلى بكثير من الجيل الرابع مع زمن استجابة أقل وعدد أكبر من الأجهزة المتصلة في نفس الوقت، ليست مجرد تحسين تقني، بل تمثل نقلة نوعية في كيفية اتصال العالم مع بعضه البعض. وكالعادة شركات مثل هواوي الصينية التي أصبحت رائدة عالميا في مجال معدات 5G وجدت نفسها في مركز هذه العاصفة. وفقا لبيانات شركة ديل أورو للأبحاث، فإن هواوي تمتلك حوالي 28% من سوق معدات 5G العالمية، متقدمة بفارق كبير على منافسيها مثل إريكسون السويدية ونوكيا الفنلندية. هذا النجاح التجاري تحول إلى مصدر قلق استراتيجي للولايات المتحدة، التي بدأت تحذر حلفائها من أن استخدام معدات هواوي سيمنح الصين بوابة خلفية للوصول إلى البنية التحتية الحيوية لتلك الدول وبالتالي اختراقها. والاستجابة الأمريكية كانت حازمة وشاملة، حيث بدأت من حظر هواوي من المشاركة في تطوير شبكات 5G الأمريكية، مرورا بحملة دبلوماسية مكثفة لإقناع الحلفاء باتباع نفس النهج الأمريكي. وللأمانة النجاحات في هذا الصدد كانت متفاوتة. فبينما انضمت دول مثل أستراليا وبريطانيا إلى الحظر الأمريكي، اختارت دول أخرى مثل ألمانيا وإيطاليا اتخاذ موقف أكثر اعتدالا. والصين من جانبها لم تكتفي بالدفاع عن هواوي، بل أطلقت استراتيجية مضادة طموحة اسمتها الحزام والطريق الرقمي، بهدف تصدير تقنياتها إلى الدول النامية، خاصة في أفريقيا وآسيا ودول أمريكا اللاتينية. هذه الاستراتيجية تثير مخاوف من حدوث انقسام تكنولوجي عالمي، حيث تعمل شبكات اتصال مختلفة وفق معايير مختلفة في أجزاء مختلفة من العالم. والصين حاليا في عام 2025 تتواجد في أكثر من 80 دولة تستخدم تقنيات 5G الصينية المنشأ، كونها واحدة من الرواد في نشر هذه التكنولوجيا بجودة عالية وبأسعار تنافسية، وأغلب الشبكات العربية هي شبكات صينية. وبينما تستمر المعارك على الجبهات التكنولوجية الحالية، تتجه الأنظار من قبل الاستراتيجيين في واشنطن وبكين إلى ساحة جديدة قد تحدد ميزان القوى في العقود القادمة، وأنا أعني الحوسبة الكمية. هذه التقنية التي تستفيد من خصائص ميكانيكا الكم لمعالجة المعلومات تعد بإحداث ثورة في مجالات التشفير إلى اكتشاف أدوية ستجعل من يتفوق في هذه التكنولوجيا يسيطر على العالم حرفياً. والسباق في هذا المجال لا يزال في مراحله المبكرة، لكن وتيرة تسارعه سريعة. من الجانب الأمريكي شركات مثل جوجل وABM تقود الطريق، حيث أعلنت جوجل في عام 2019 عن تحقيق ما أسمته التفوق الكمي باستخدام معالجها سيكامور. من الجانب الصيني أعلن العلماء في جامعة العلوم والتكنولوجيا في الصين في عام 2020 عن تحقيقهم إنجازا مماثلا باستخدام جهاز أطلقوا عليه اسم زيو جانغ، والذي يعد أسرع ب180 مليون مرة من الحواسيب التقليدية، مما يعزز مكانتها في السباق العالمي للحوسبة الكمية. وفي هذا السياق نجد توقعات بوستن جروب تشير إلى أن الحوسبة الكمية قد تضيف حوالي 850 مليار دولار للاقتصاد العالمي بحلول 2040، لكن القيمة الحقيقية لهذه التقنية تكمن في تطبيقاتها
الأمنية، فالحوسبة الكمية القوية بما يكفي قد تتمكن من كسر عظام أنظمة التشفير المستخدمة حالياً، مما يمنح الدولة التي تمتلكها ميزة استراتيجية هائلة، ما يعني أن من يمتلك هذه المنظومة سيكون قادراً على اختراق أي جهاز أو قاعدة علمية أو قاعدة بيانات في العالم. لهذا طور علماء صينيون آخرون حاسوباً كمومياً في سنة 2025 يدعى تسو تشونغ بتشي 3.0 يحتوي على 105 كيوبت، وهو قادر على معالجة المهام أسرع ب1,000,000 مرة من أحدث نتائج جوجل. بالتالي هذا الصراع التكنولوجي الشامل له تداعيات عميقة تتجاوز مجرد المنافسة بين الشركتين أو الدولتين، وأحد أكثر السيناريوهات إثارة للقلق هو احتمال حدوث انقسام تكنولوجي عالمي، حيث تنقسم سلاسل التوريد والمعايير التقنية إلى معسكرين منفصلين، واحد بقيادة الولايات المتحدة والآخر بقيادة الصين. هذا الانقسام قد يكون له عواقب اقتصادية بعيدة المدى، فتقارير من مؤسسة ماكنزي تشير إلى أن تكاليف فصل سلاسل التوريد التكنولوجية قد تصل إلى $1,000,000,000 على مدى العقد المقبل، مع تأثيرات سلبية على الابتكار والنمو الاقتصادي العالمي. ومن ناحية أخرى فإن سباق التسلح التكنولوجي بين القوتين العظميين قد يؤدي إلى تسريع وتيرة الابتكار في بعض المجالات، بينما يعيق التعاون الدولي في مجالات أخرى. أما على المستوى الجيوسياسي فإن هذه المنافسة تعيد تشكيل التحالفات الدولية، فالولايات المتحدة تعمل على بناء تحالفات تكنولوجية مع دول متشابهة في التفكير، مثل تلك المشاركة في مبادرة الشراكة من أجل البنية التحتية والاستثمارات العالمية، التي تهدف إلى تقديم بديل للاستثمارات الصينية في البنية التحتية الرقمية. في المقابل تعزز الصين علاقات مع الدول التي تتماشى مع رؤيتها الاستراتيجية، مثل تلك المشاركة في مبادرة الحزام والطريق، والتي تهدف إلى تعزيز النفوذ الصيني في البنية التحتية الرقمية وكذلك التكنولوجية عالميا. ومن خلال هذه المبادرة تستثمر الصين في تطوير شبكات 5G والذكاء الاصطناعي وأشباه الموصلات، مما يمنحها ميزة تنافسية في مواجهة القيود الأمريكية المفروضة على صادرات التكنولوجيا العالمية المتقدمة. بالتالي يعكس هذا التنافس العالمي التكنولوجي تحولاً جذرياً في العلاقات الدولية، حيث أصبح الابتكار التكنولوجي ساحة معركة جديدة بين القوى العظمى، ولم يعد مجرد أداة للتقدم العلمي، بل أصبح أيضاً أداة للهيمنة السياسية والاقتصادية. وللأسف العرب خارج إطار المنافسة وخارج التصنيف، لهذا من المرجح أن نبقى قرناً آخر في التبعية للغرب أو للصين، لأنه لا يوجد رؤية واضحة نحو الدخول في هذه المجالات التكنولوجية ومنافسة الكبار. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة حتى تعرفوا مجالات الصراع وتطورها في العالم بين الصين وأمريكا، وكيف يتغير العالم من حولنا وأغلب العرب للأسف نائمون. أرجو أن أكون مرة أخرى قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. كان معكم حمدي القروي، أراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله.